بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك أحكام كثيرة ينبغي للمسلم أن يتعلمها في هذا الشهر الفضيل، ومن أهمها إذا أكل الصائم ظانا منه أن الفجر لم يطلع بعد، فلما أكل تبين أن الفجر قد طلع، فهنا يقول العلماء إذا كان قد اجتهد ولم يكن هناك تراخي منه أو استهانة فحكم صيامه صحيح، لأن الأصل بقاء الليل. وعكسه عند صلاة المغرب، إذا أفطر الصائم ظانا منه أن الشمس قد غربت، فلما تبين وجد أن الشمس لم تغرب، فهنا يقول العلماء لا بد أن يقضي هذا اليوم. لماذا؟ لأن الأصل بقاء النهار، ويجب على المسلم في هذه الحالة أن يتحرى. فنحن ولله الحمد في هذه الأيام الساعة تنبه، والجوال ينبه، والإخوة ينبهون، والأخوات ينبهون، والأب والأم وجميع الأقارب كل منهم يذكر الآخر من باب قوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. هناك أحكام أخرى تتعلق بالتبرع بالدم، فنقول التبرع بالدم يفطر الصائم بذلك التبرع. أما من ناحية تحليل الدم اللي هي البراويز الصغيرة فلا تفسد الصيام. أمر آخر الإبر الوريدية. الإبر الوريدية نوعان: النوع الأول ما تضرب بالحقنة الصغيرة، وهذه لا خلاف فيها فأنها لا تفطر. أما الحقنة الكبيرة الذي بعض العلماء يسمونها أو الأطباء يسمونها بارسيتامول أو مثل هذا الاسم، في علبة كبيرة فيها كثير من السوائل والماء، فهذا اختلف فيها العلماء، والأفضل والأحوط للإنسان في هذه الحالة أن يتركها إلى بعد الإفطار، لأنه فيها شك كثير أنها تفطر. وحكم آخر بخاخ الربو، تعلمون أن بخاخ الربو مثله مثل الغبار، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي كل مريض وأن يعافيهم جميعا، وأن يتقبل منا ومنكم في هذا الشهر الفضيل، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.